كيما راك تشوف سي عبد النور، هذا تاع élément جديد، هكذا تركب élément جديد. هذا l'élément اللي شريناه، زادنا نحينا له المونشوات هذو اللي كانوا هنا. راه ال manchot اللي كان راكب، هذا ال manchot اللي كان راكب هنا. خلينا ال manchot القديم تاع l'élément القديمة. هذه chaudière Ferroli 64، وهذا l'élément القديم اللي نحيناه، راهم طرطق هنا ويطرطق كي تخلي la chaudière فارغة من الماء ولا تكون تيرموستا نتاع ال surchauffe هذيك ما تخدم، وتخلي غير التيرموستا اللي تزيد منها وتنقص. يسمى لو كان تحبس تيرموستا اللي تزيد منها وتنقص حتى تقعد تمشي la chaudière directe. والكارثه يروح لك l'élément هذا l'élément اللي دار 4 ملايين و700. هذا اللي راك تشوف يا سي عبد النور الى لقيتو. هذه chaudière كبيرة 64 Ferroli، تركب بالسيليكون هذا silicone spécial اللي تركب به. المنحة نتاعها راهي واعرة باش نحي l'élément، لازمك جهد، surtout رمضان. ايوا العكس هي راح ندوروه. هكذا لازم تنيطواي دوك هاد البلايص هذا مليح، يتنيطوايو هادو مش حاجة هكذا برك، حاجة ماضية ولا لازم الخمير. ما يتحركوش هذوك، خلاص تحرك فيها برك، نحجيها برك. هذا silicone spécial تاعها. رانا prêts دوك نيطوايو الحية هنا، نيطوايو الحية هنا، هادو surtout هادو على جال باش la flamme هنا ما يبرديش la flamme منا. سكر هادو بالسيليكون، وهنا les manchots باش ما يقطرش الماء. هنايا في هاد السيريا باش la flamme ما تبرديش منا، la flamme تدخل غير هنا باش تكون تحمي الماء مليح. تشوف روحك في البيبي. تشوف هذيك من ثم. زيد امسح هذيك، امسح هذيك. هذا silicone surtout البلاصة هذه. Parce que هنايا اللي تخرج la flamme، منا تخرج la flamme، تبيردي la flamme، تولي ما تحميش مليح وتزيد تاثر على ال cage تاع la chaudière. هكذا نزيدو نمسحوها هنايا. هكذا automatiquement نخدموها ب morceau تاع بلاستيك ولا نليسيوها، ما نخليوهاش هكذا. جهة ثاني، هذه الجهة لازم ندير لها ثاني سيليكون. هذه وهنايا وهنا لداخل، لا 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 تمسحها كاع بيدك. شاك شما واش محطبة هكذا. Une fois تحط هذو فوق بعضهم وتكون درت السيليكون ودرت عندك حطبة تخبط بها هكذا باه يمورتيو. حطبة باش c'est bon هكذا راهي راكبة. C'est bon هكذا راهي راكبة. حتى les joints هذو يسكروا، كنا نهضروا عليهم هكذا، تلقاهم مسكرين. ونزيدو النص الفوقاني تاع الجنب هذاك وكيما حطينا هذا اللي ركبناه، اللي شريناه وركبناه، نزيدو نعاودو نفس العمليه، نزيدو نديرو له سيليكون منا ومنا في ال côté هذا، ومنين ما تخرجش النار كما قلنا، ونحطو هذا ال côté هذا. هذا هو ال côté اللي تاع الجنب هكذا كيما درنا قبيل. نزيدو نديرو لها silicone، surtout هذه الحاشية هذه. وهنا لداخل هذا ال côté، هذا ال côté. بعد ما نيطويناه، نحينا له الغبار، نحينا له السيليكون القديم اللي كان فيه. هكذا هذا تاع ال côté، هذه هي l'élément تاع ال côté. لازم les manchots تاعها ثاني زيد لهم silicone bien، وتهز تحط ال côté تاعك كامل كيما راه. ها هذاك انا درنا هنا، انا مادام درنا هنايا سما كيف كيف راح يكورتي هنايا direct دير ليه. وما تنساش صباعك الداخل. هكذا درك ينفع تركب هذاك ال côté تاعك. عندك les tiges، هاد les tiges هما اللي يزيرو. les tiges راح يكونوا هنا، ها كيما راك تشوف هنا عندك côté فيه les rondelles. لازم les rondelles هذو يجيو كامل في côté واحد، هاد الرونديلات كامل يجيو في côté واحد. هاد les tiges هادو دير هذه، دير الرونديلات من الفوق. Bon هكذا درك تسيري هنايا وهو يتزير هنايا، و même temps زيد تستعدو بضربات. لازم تضرب شوية، كون ما تضرب شوية ما يتحركش. هاك ال tige يشبح لك شوية وانت تضرب شوية، ها يترفع. زيد دير هكا طويل بزاف، هنا زيد تحتيه، طلع لتحتيه. هاك زيد درك دير هكذا هكذا ومزير. ودرك لو كان تضربو ضربه هنايا هكذا يولي يزيد يرخي، ها يزيد يرخي، زيد زيد زيد. وهكذا نكونوا كملنا. هكذا هم les tiges هادو اللي راهم مزيرين كيما راك تشوف. Les tiges هادو السيليكون يكون كاين هنايا في هاد هكذا راهي مسكره، راهي راكبه ب élément جديدة. وصحة فطوركم.